يصعد فوق، انا فوق بسرعة. شني؟ ها؟ ايش بيك؟ شو تريد؟ راح انقلب متوحش بثواني. شنو؟ راح انقلب متوحش بثواني. تحوش. بس انت دلفظ النوب القلب. اذا ما اسوي لك طرقاعه بحيدر انا مو زوين. اليوم راح انقلب شلون ذول الافلام؟ شلون ذول الافلام؟ هذا اللي تطويله وكله مدمر. ها كذب. ذول اللي كلش نفسهم راح انقلب متحول متوحش. شو راح اسوي؟ هسه جهزت. جهزت؟ والله شلون راح تنقلب؟ تريد تنظر الي كيف انقلب؟ ايه راح تطشه بالبيت؟ راح. ها؟ شنو اطشه؟ عيوني. والله افتح. متوحد زربه. هسه واقف ورا الباب شو يسوي؟ بس وين؟ تعال. يلا دخيلك ربي. خل اضرب قدامك والله. هو دخيلك ربي. اكل برتقال. جاد بيت وانا بيا خوفا من الطاولة. يا طريق. مو تدري بيها اتكلم احلام مو زينة. مو تدري بيها صايرة بيا خوفا. والله كبر. نزل المتوحش. ابويا. ها؟ انا خفت يمه، غسله كافي. لا ما اخذت حتى. يمه. لا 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 زوين، لا قلبي لا يوقف. بس ولي حسين الصدق غير، يعني الما يعرف. صدق لو تصدق. شنو عم يخوف؟ دنك دنك دنك. طلعت مرة ثانية المتوحش. المتوحش قلت له بالنعال. ما تستحي ما تخجل، طب عابت للشكل. انا ايش علي؟ متوحش قلت له بالنعال. يا ابو حيدر اعصابك انت، انت شلون شفته؟ ريم جاهز للعبة؟ جاهز. اول مرة. ها سيف جاهز؟ جاهزين. يلا. بيد اول مرة. راح اوف يمي. الله الله اكبر. ولين ما اريد انصدم. الله اكبر. ولين ما احس روحي يمك شي مهم. شيء مهم. ولين كل ما ارد اشوفك واعتنيك، من قلت لك غلاتك يا حجيم يا حجيم. 45 انعال ابو الاصبع. راح ارجعك للبكان اللي كنت بيه، المكان اللي كنت بيه، واللي رجع شو ما يجرها. اي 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 الله بعينك حليب. ها شلوني؟ يا سلام يا سلام، الله عليك. والعباس يموت. شنو هذه؟ الحامة. شنو هي؟ الحامة. لقمة واحدة شوف ايه. الله يحفظك سيوف الأهل. انت من يا عالم؟ انت هاد وجهك يا جماعة. تعيب علي؟ شنو تعيب علي؟ يا جماعة الخير انا ابد ما مقتنع، هذا وجهك. انت ابويا بس خلنا نحكي بالله. عاين لي شوي، عاين عاين بس استدير يا بس تستدير، عاين لي بس عاين، خلنا عاين. والله تسأل انت هذا وجهك هذا؟ ما ادري يا جماعة الخير، انت بشر حشر ما ادري. زين سيف، سؤال قبل لا تنام. زين هسه انت من الانس من الجن؟ لا طبعا من الانس. شلون؟ يعني هسه انت من الانس. اي يعني هسه انت انسان. طبعا. كان شنو قدامك جني؟ يعني هسه انت مو جني، انسان. اعوذ برب الناس ملك الناس من شر الوسواس الخناس. انت وسواس الخناس قدامك طنطن. غير انت تقول لي نسبة. يا انت وجهك، انت وجهك مشكوك بامره. بعد احكيك صدق لو كذي، ترى يا مشكوك بامره. هسه انت نايم يما، انا كل ما افتر منه اطفر. والله احكي لك صدق لو كذي، يعني انت سيفي، انت لا تنام يمي، تدري بي انا خاف بالليل. بس باول بس هسه وجهك ايه هنا صار حلو وجهك، والله شوي استدار. اللهم صل على محمد. تفضل خلنا. تدري تشبه من؟ تشبه هذا الممثل توني كروز، مش اسمه هذا الاجنبي. بس انت ما انت الله سيف، انت شاب جميل. بس قل هسه انيس لو جن. استغفر الله رب. زين يا جماعة الخير، هسه بس سؤال اريد اسالكم. كذي شلون صباح هذا؟ قعد احلى واحد بالمنطقة. انت احلى واحد بالمنطقة؟ شو انت احلى مني؟ ولا كان احلى واحد بالمنطقة يسموني. والعباس يسموني سيف، يعني يشبهون بمهند. انت مهند شو صار يعني؟ تدري انا البارحة كله مشغل قرآن ونايم، عباله تطلع جني مو بشر. ايه ولا كان افضل واحد بالمنطقة واحلى واحد، حتى احلى من يمك. خرب دينارك. هي احلى من يمك شنو؟ صباح هو هسه الواحد يصبح له بشيش، يعني انا مصبح صباح الانوار، صباح العافية. انت صباح الخير والعافية. اني انت صباح العافية. شنو ما بعينك اني؟ ولك بالعباس وجهك دوم ما بي عافية والله. ولك شنو والله دوخر. اي غير احلى شاب ولا كان بالمنطقة. والله خل اللهم صل على محمد. ما شنو انت شنو هو معجب بيه؟ ويرد اتاكد انت جني بشر. خلنا جني من الانسان ابوي. وين من الانسان؟ انت من عالم، لا من الانسان ولا من الحيوان، انت من عالم الجن. بالمنطقة اني والناس كلها تحبني، يحبوني، حتى كلهم يقولوا لي، يقولوا سيف انت تخبر. اللهم صل على سيف موال صباحي. ايه تدلل. يلا. ارحم عيوني من البنشوف. هاي بسكي هي سقاية مبارك، بس تريد واحد يقول له غني اسكي. ايه يلا يلا عود عود يلا ابو سيف. هم صار وجرب حالي. اسكت لا خنقك اسكت. ايه ايش اسكت اسكت، ما يصدق بس واحد يقول له غني قبل. طب انت ايش بيك؟ بغير اكمل. يا بالعباس انت اظن مو من عالم الانسان. يا راح يجي محرم يا رمضان، صم حقك واسكت. يا بن وليت وكلها ترمي منين ما اروح. ولك بويا السلف داير علي ويرمي كتال. ايش مالها؟ بين وبين اي اسرائيل لحظات تمر يم الرصاصة وانت على البال ومحسوبة من العمر. طيب كل ليلة نقضي. الله اكبر على هذا الصوت الجميل. يمي رصاصة رصاصة وانت على البال. بيني وبين، ولك بيني وبين عزرائيل لحظات، عزرائيل لحظات تمر يم الرصاصة وانت على البال. ركز بالوجوه، ركز اي بالوجوه المال زاير، واقعد ويا نفسك وصفن الباكر، اقعد ويا روحك واقعد الباكر. خايب هاي.